طف هذا الوحدة طفي. خي مجبل، خي قرقر، ايش عندكم قاعدين هنا بعد؟ ولك فرحانين بيك انت، ما تقول ايش بيك هسه عقب، ايش بيكم ايش بيكم؟ ولك غرد اجيب تدري مريتي هنا، ايش بيك اجيب مريتي؟ شو تسوي بمريتك؟ احنا خيوانك. ولك هاي سعيدة هاي، انت ايش عبالك؟ انا اخوك الكبير احترم. ولك خلي اجيبها هنا تقعد يمي. انا مكيف بيك. وشنو ولا مكيف بيها؟ شو اسوي بيها؟ شو اسوي بيها؟ ولك مريتي تقعد يمي، ايش بيك؟ شو اسوي بيها؟ ولك اسولف وياها. هم قال اسولف، شو اسولف؟ شو اسولف؟ اي شو اسولف؟ انا مريتي شو اسولف؟ اسولف احكي عن قريزي. انقريزي؟ اي صار لي سنتين ادرس انقريزي. انا اعرف انقريزي. ايش عبالك؟ شو ما تحكينا؟ تعلمت ال yes وال no. شنو هاي ال yes؟ ال yes، ال yes ما تعرفها؟ معناتها وكفو. ايه معناتها وكفو. وال no؟ ال no ما زود ما عليك زود. اي ما تحاشي لك واحد قلنا ما عليك no، ما عليك no. خي اريد اجيب مرتي هنا انا، شلون بالله؟ افا سعدون قمت تبدم مريتك علينا. ولك مو ابدم مرتي عليكم. شاشني؟ خي بس هي غير مريتي، يلا نزم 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 نزم. انا عندي الحل. شنو؟ انزل انت وياه وخلي المرة تقعد بصفي. ولك هي غير سوق. امشي ولدي امشي نزلوا، يلا نزل. ما ننزل. وانت منين نازل؟ سد الباب برا. هي شنو؟ ما تدري شنو؟ هسه تجيب المرة. تعال تعال انا اجيب لك مرة، تعال. تعال تعال انا عروس لك، انا اخوك الكبير وعروس لك. خي انتم بعد ايش ما تستحون؟ ها؟ انا مش قلت لا تطالعون، لا تطالعون، لا تمشون بسرعة. فرحتنا بيك. وشنو فرحتكم بيه؟ خي لو تعبتوا انت بيان يشيلكم، الواد ما حد يشيلكم الا وكذا، كلها تخاف. يدك وقتك. الو. هاولك محسن. يا ابويا اخ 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 ولك بقلبه، هاي بقلبي. علي بدك على 50 راس كلهن. عازم تراب بعد يومين بي بنسرح بس عيده. عويت ابو يا ابويا انهبت، موش عرس دهرني دهر. امشي ولي. سمعوا راح تطب سيارة العروس، موش تطبون وراي. تدرب ابوها، انت تدرب ابوها شلون زغله غنينا ما ينراد. منزل يلا الواد. يلا رايح له، موش تطبون وراي. يلا انت ابو الحملة. يلا ابوي ابوي. يلا انزل. يلا يلا حمود خلنا نصعدك هنا، اصعد انت هنا ريس. سيبها لك وي بس لو هيك ما ادري ما منطق اياها. يا هاي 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 شوفنا خيرها، شوفنا خيرها. هي حلالي بعد، انا اروح اطب انا شيبلها وجهي، شو تقول؟ ها؟ يا يابا علي ما علي ما بس هاي بس هاي يا يابا ولك فيك انت ما خافوك من رمي، بس هو الصوت مو صوتكم. ترمي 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 علي ما نحبك، انا نحبك. يلا كافي يلا كافي كافي، عوفه خيي عوفه عوفه. اطلع وقف وقف وقف. ها زفي وطبيت وربعك طبوا وقلنا ما يخالف. اي الف رحمه على والديك. هسه مال التصوير عمي ماكو مرة، روح الله وياك. عمي الله حاجيك عمي الله وياك. تعال انت يا طبوبك، ها يا طبوبك، يا طبوبك صار المخرج طبوبك. هون انت ما تكمنا من مصورينك طبوبه هنا علما، بس هي سوده مصخمه من الاول بطلت ما اريد. اخويا على كيفك على كيفك على كيفك.